السلام البنات، مرحبا معايا اون نوتخ فوا في ماشين سوا شانيل. اليوم فرحانه بزاف بزاف تواجدي معكم في فيديو جديده، وبهذه المناسبه بغيت نقدم لكم اصدق التهاني والتبريكات بمناسبه العيد مولد النبوي الشريف، والله يرزقنا الصحه والعافيه ومن الله سبحانه وتعالى. وما تنساوش قبل ما ندوزو لهاد لا فيديو هذه اللي بيان سور غادي تكونوا عرفتوها، غادي نهضر لكم على لو فون دو تان فينتي بيوتي باي ريانا لي كريي بار لا سيليبر شونتوز ريانا. تنساوش قبل انكم تضغطوا على زر الاشتراك والجرس اللي تيكون بجنبو باش يبقى يوصلكم الجديد ديالي. ندوزو دابا نبداو لا فيديو ونشوفوا واش هاد لو فون دو تان فينتي بيوتي باي ريانا تستاهل الثمن ديالو، ونشوفوا واش يستحق نشريوها ولا لا. وما تنساوش بيان سور لي كومونتير ديالكم على هاد لو فون دو تان الا كنتو جربتوها ديجا. وما تنساوش تقولوا لي لي فون دو تان اللي تستعملوا دابا، ومثلا تخلوا لي لي كومونتير مثلا لو فون دو تان اللي بغيتو نجربوهم مع بعضياتنا يعني. الوغ لو فون دو تان الي لا، يعني بحال اللي شريتو بحال باقي في لو ساك ديالو. الوغ الباكاجين ديالو داير بحال هذا الشكل هذا، الصراحه زوين. دايرين النيشان هنايا فانتي بيوتي باي ريانا. قالك فيها 32 مليلتر 32. فوالا فون دو تان ساتيني لونغ دوري سوفت مات، يعني هذا الفون دو تان الي فريمون مات، يعني اللي نقدر ننصحكم به البنات اللي عندها البشره جافه، فانا ما تنصحهاش تستعملوا لانه هو ديجا مات، يعني البشرة ديجا جافه وديجا يعني هذا فصل الشتاء، يعني غادي تكون تجف ليها وجهها اكثر وما غاديش تجي معها، يعني ما غاديش تجي معها، ما غاديش تعجبها، غتزيد تنشف ليها البشره ديالها. يعني هذا هو اكثر بالنسبه للبنات اللي عندهم بشره دهنيه او مختلطه، يعني انا عندي بشره مختلطه. فوالا قال لك هو ساتيني ولونغ توني، يعني غادي نشوفوا دابا واش سي فري يعني تيبقى مده طويله ولا. المهم احنا غادي نجربوه دابا بعضياتنا وغادي نشوفوا. الوغ انا خديت باش نوريكم مزيان، انا خديت 280 يعني لا تانت 280. هي اللي خديت انا وما كانش فاسيل باسكو هاد لا مارك هادي خرجات بزاف ديال لي تانت. تنظن اكثر من 40 تانت اللي خرجاتو. الوغ كان عليا ضروري نعيط لا فوندوز هي اللي غادي تساعدني باش غادي نختار هاد لو فون دو تان ديالي، وعاونتني وخديت. الوغ في الاخير واخا كنت حرت ما بين ثلاثه الالوان اللي كانوا متقاربين، يعني في داك قرابين لا طانط ديالي، يعني حرت وفي الاخر خديت هذا. قالت لي هذا هو اللي غادي يجي معك النيشان، يعني خديته وحنا غادي نجربوه مع بعضياتنا. الوغ نحلها. الوغ داير بحال هكا الباكاجين ديالها، في الصراحه زوين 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 عجبني. فوالا دايرين فانتي بيوتي، يعني ما دايرينش ما عمرناش بزاف بالكتابه بحال هكايا، جاي نيود. ولو بريم ديالو البنات خديته ب 33 اورو، ودابا غادي ندوزو نجربوه. فوالا البنات دابا غادي ندوزو نجربوه مع بعضياتنا. وكيف تتشوفوا هنايا فانا ما دايرهش لو فون دو تان، يعني انا دايره شويه الغوج عليف مصايبه عينيا لان ما غاديش ماشي هو اللي غادي نجربهم، ولكن لو فون دو تان كيف تتشوفوا ما دايره حتى شي حاجه لوجهي نهائيا ابار لا كريم اللي تندير دائما لا كريم هيدراتونط اللي تندير. ودابا ندوزو نجربوها. قالك خصنا نخلطوها مزيان قبل ما نبداو ما نستعملوها. فوالا كيف تشوفوا معايا البنات الشكل ديالها بحال هكا، ما عرفتش واش يبان لكم، ما قدرتش نهبط بزاف لان ليكيد شويه. الا تتشوفوها هكايا بلاتي بحال هكا هي ليكيد شويه. فوالا بسم الله. تنظن راه باين.
بصراحه البنات تشوفوا الصراحه إلي بيان. وقعد لا ديفيرونس هنايا ما بين هنا وهنا وهنايا، يعني راهي لا درت واحد شويه هنا وهنا البنات الفرق. هانتوما لا بوم ديالي مع فون دو تان يعني قرابين بزاف، تنظن اختارت ليا مزيان، تنظن بانها فرونشمون نجحت في المهمه ديالها. تنشوف شويه هنايا في المرايه، لان اللي بحالي ميوب راه تيعرفوا واخا الكاميرا قريبه ليا، ولكن بصراحه محتاجه نشوف شويه قريب. شفتوا البنات لا ديفيرونس؟ انا بعدا تتبان ليا على الله يا ربي تكون تتبان لكم بحال تتبان ليا حتى انا. هادو البنات هاد ليبونج هذا خديته من بريمارك، وفي الصراحه صدق ليا زوين على داك البيوتي بلاندر اللي خديتها من بريمارك قاصحه ما عجبتنيش، ولكن هذا توب، خصني نعاود ناخذو. الصراحه البنات لا كوفرونت ديالها زوينه عجبتني في الصراحه، ما كنتش متوقعه تكون بحال هكايا، لان شحال مره خديت دي فون دو تان اللي هما هكا دو مارك وما ما صدقوش ليا، ولكن هذه في الصراحه يعني اول امبرسيون اللي عندي ليها عجبتني بصراحه بزاف بزاف بزاف. هانتوما كي تشوفوا معايا البنات تنظن راه واضح، هانتوما دايره لا اونتي سيرن لا والو، ما بقاش يبانوا بزاف زعما الصراحه زوينه. بغيت نقرب لكم شويه. هانتوما البنات الصراحه الي توب. هانتوما البنات كيف شفتوا معايا، هانتوما البنات كيف شفتوا معايا الصراحه يعني كاول تجربه فهو توب، عجبني وعجبني بزاف. ودابا غادي نمشي نكمل نورمالمون، غادي ندير غير شويه الفراجو ولا المهم انا تندير بودغ ليبر، غندير لا بودغ وغادي ندير شويه الفراجو وغادي نخليه واحد ساعه، ساعه من ديال المكانه، وغادي نرجع لكم ونقول لكم ثاني من داز الساعه شنو رايي فيه، وحنا غادي نشوفوا. وخليكم معايا. رجعت لكم البنات من بعد ما داز الساعه، قلت نرجع نشوفوا مع بعضياتنا كيفاش الفون دو تان باقي في الوجه. فوالا على هذا الشكل هذا. الصراحه انا اللي لاحظت فيه بعدا كاين لا كوفرونت ديالو كانت زوينه زوينه زوينه، خصوصا ملي مشيت شفت في المرايه مزيان حققت مزيان الصراحه زوينه وعجبني بزاف. يعني هذا اول يعني رايي فيه من بعد ساعه ديال المكانه اللي درتو في الصراحه عجبني لحد الان، وعجبني لان الصراحه ما عندي ما نقول عليه. ومات يعني انا لابيتوت ما تنديرش لي فون دو تان مات، يعني تندير لي فون دو تان ليكيد وتيكونوا يعني بحال هكاك سي كريم ولا بيبي كريم، هما تندير بحال هذوك لي فون دو تان. ميم كنت تندير واحد ندير شانيل كان لا ميم شوز، يعني كان خفيف يعني ناتورال، ما تيكونش فيه واحد لا كوفرونت كبيره، يعني دائما تندير بحال هذوك. وهاد المره هذا في الصراحه ديفيرون عليهم، يعني ماشي بحالهم نهائيا، وعجبني بزاف. هذا هو رايي فيه لدابا. من بعد ساعه كيف قلت لكم فهي نورمالمون دارت هاد لا مارك هادي فانتي بيوتي باي ريانا، يعني دارت 40 يعني 40 ديال التانت اللي دارت ماشي بور ريان، يعني باش يكون ادابتي ا توت لي فام، من لو بلو كلير حتى البلو فونسي، يعني من البيضه بزاف حتى يعني سمرة بزاف.
في الصراحه هذا هو اللي عجبني فيه، والفكره ديالتها اصلا حتى هي اللي عجبتني. ودابا عاوتاني غادي نخليكم عاوتاني من هنا ساعه، نعاودو نجربوه ساعه اخرى ونقول لكم عاوتاني رايي فيه. غادي نعاود نقول لكم رايي فيه كيفاش التحول ديالو من بعد ساعتين عاوتاني. غادي نشوفوا كيفاش غادي يكون، وغادي نرجع لكم عاوتاني توتالور. اي دو روتور، انا رجعت عاوتاني، مشيت تفرجت واحد المسلسل ورجعت لكم عاوتاني معكم كيفاش تحول. الوغ مشيت شفت في المرايه. الوغ يعني رايي شنو لقيت بانه اللي تبدل ما تبدلتش شي حاجه كبيره من غير هنا. كان شفت بانه ولا فيا واحد شويه لا بريونس هنا في نيفي، يعني راه ما زدت حتى شي حاجه. يعني كيف درتو في الاول هذه ساعتين كيف خليتو، راه ما زدت حتى شي حاجه، ما زدت لا فراج ولا روج على ليفغ ولا حتى شي حاجه. يعني كيف كنت يلا مشيت تفرجت المسلسل في الساعه الثانيه ورجعت لكم، مشيت شفت لقيت بان يلا ولا فيا هنا واحد شويه واحد ديال بقى تيبري هنا شويه صافي. هذا هو اللي شفت فيه انه تغير. لان كيف تعرفوا ان لي فون دو تان راه لا بلوبار انه تيتاكسد، راه لي فون دو تان تيتاكسدوا، راه تيقول لك تدوز ساعه ساعتين تتبقى تشوفوا كان وجهكم فلون تيولي تيبان بحال كحال، لان هذيك تتسمى الاكسده ديال الفون دو تان ديال دوك لي برودوي اللي فيه. الوغ هذا قال لك نورمالمون هذا لو فون دو تان دايرينو باش يبقى لونغ توني او لا يكون يبقى مده طويله، يعني كلكو زور. يعني انا حسب لي دابا اللي درنا مع بعضياتنا اللي جربنا مع بعضياتنا هي ساعتين، يعني الساعه الاولى اللي جربت فيها والساعه الثانيه. الوغ رايي في الساعه الثانيه انه ما تحولش بزاف، من غير ان هنا واحد شويه من ديال بقى تيبري ليا هنا واحد شويه فني في اللي ما عرفتش واش يقدر يبان ولا لا. صافي هذا هو التغير الوحيد اللي تغير، يعني وجهي بقى مزيان. وفي الصراحه هذا الفون دو تان يعني رايي فيه انا من بعد ساعتين راها زوين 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 بزاف، عجبني الصراحه عجبني. يعني تيستاهل. انا بالنسبه لي 33 اورو بارابور من دوطخ فون دو تان اللي هما تلا مارك. الصراحه هذا عجبني، يعني ما غاليش بحالهم، راه كاين اللي غلا من هذا الثمن هذا، وهذا عجبني. يعني اول مره تنقول في الصراحه، لان شحال من مره يعني كانت شحال مره تختار معايا اون فوندوز، وفي الصراحه ما تستقل رايها تيكون مزيان، لا رايي تيكون مزيان. ما الفون دو تان ما تتعجبني. شحال مره وقعت ليا يعني تندم على الفون دو تان اللي خديته، ولكن هاد الصراحه في هاد المره هادي يعني راه انا ما مشيتش اختاريته غير هكاك. يعني راه شفت يعني بعض اليوتيوبرزات اللي هما ديجا هضروا عليه، قلت علاش ما نمشيش نجربوها حتى انايا. الوغ في الصراحه انا فرحانه في هاد الساعتين هذه اللي دازت دابا، ومن بعد غادي نشوف عاوتاني، غادي نشوفوا عاوتاني غنبقى نستعملو دابا يوميا. هذا هو اللي غادي نبقى نستعمل باش غادي نشوف النتيجه ديالته من بعد. يعني مثلا اللي غادي نديرو النهار كامل ولا العشيه كامله مثلا نديرو، غادي نخرج يعني غادي نبقى بيه العشيه كامله، غادي نشوفوا كيفاش غادي يجي. وفوالا هذا، ونتمنى ان هاد الفيديو تكون عجباتكم وانكم تكونوا استفدتوا منها ولو القليل. ولو عندكم اسئله اخرى ولا بعض الاسئله فخلوهم لي في لي كومونتير، فانا ان شاء الله غادي نجاوبكم عليها كامله. فانا دائما تنقرا لي كومونتير ديالكم كاملين وتنجاوب عليهم كاملين. ونتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم، وما تنساوش لي لايك البنات باش نوصلوا لاكبر عدد، باش تبقى هاد القناه ديالنا غدا وتنكبروا بعضياتنا. فالبنات تنتمنى انكم ما تنسوش لي لايك وانكم تدعموني وتبارطاجيو لا فيديو، والى اللقاء.